أمس استخراج رفات صانع المقاومة الشعبية لعام 1871 القائد الروحي للطريقة الرحمنية الشيخ أحداد أو بالحداد من المقبرة المركزية بقسنطينة، ليعاد دفن رفاته غدا بضريح صدوق أفلا ببجاية، وهذا تنفيذا لوصيته وأمنية أحفاده. Je voudrais aussi remercier le président Abdelaziz Bouteflika. Vraiment, très particulièrement, je sens une grosse émotion vis-à-vis de lui, parce que sans lui, ce transfert n'aurait pas eu lieu. وفي خضم ثورة المقران وتقلباتها الداخلية، تدارك بالحداد الانتفاضة بخطبة شهيرة بعد صلاة الظهر يوم 8 من أكتوبر 1871 بسوق صدوق أفلا ببجاية، معلنا الجهاد في سبيل الله والوطن، مؤججا في الحضور الروح الوطنية، رام بعصاه أرضا قائلا: بعون الله سنرمي بالروم في البحر مثل ما رميت عصاي هذه أرضا. محمد الطاهر بوشعير. الحديث اليوم عن الشيخ بالحداد يقودنا لثلاث محطات رئيسة. الأولى كانت وعمره 80 سنة، وتلبية لطلب المقران وإلحاح ابنه عزيز أمزيان، قال الشيخ وهو مسند بابنيه محمد وعزيز كلمته الشهيرة التي هبت في نفوس وهمم الطبقات الشعبية من أتباع الطريقة الرحمنية عبر التراب الوطني، خلال خطبة ألقاها في 8 أكتوبر من سنة 1871 بسوق قرية صدوق بعد صلاة الظهر: سنلقي بفرنسا بالبحر كما ألقي عصاي هذه. والصورة توضح تقريبا ذلك الحدث الهام في سوق صدوق عندما رمى الشيخ الحداد بعصاه معلنا الجهاد قائلا: سنرمي بفرنسا إلى البحر الذي أتت منه كما أرمي أنا عصاي هذه إلى الأرض. كانت ثورة وطنية شاملة. للشيخ محمد أمزيان بن علي المكنى بالحداد نسبة لأبيه الذي كان يمتهن الحدادة، والذي يحب أهله ومريدوه تسميته بالشيخ حدادا، محطة أخرى وكلمة أخرى مأثورة يفتخر ورثته وأحفاد أحفاده بذكرها باعتزاز، وتتمثل في رده على القضاء الاستعماري الذي حكم عليه ب5 سنوات سجن مع الأشغال الشاقة والنفي. فكان جوابه: سجن بقسنطينة وحكم عليه ب5 سنوات سجن، فقال كلمته المشهورة: أنتم حكمتم علي ب5 سنوات ولكن الله تعالى حكم علي ب5 أيام. وفعلا بعد 5 أيام توفي، انتقل إلى رحمة رب. وهكذا يسجل التاريخ للشيخ العالم المجاهد بالحداد تأسيسه للجسر المعاصر الرابط بين الثورات الشعبية الجزائرية عبر التاريخ. عملية إعادة دفن رفات الشيخ حداد عرفانا للتاريخ في مجده وسموه وعظمته، وكذا وقفة للتاريخ كما يصنعه الرجال وتنسجه الأمم بدموعها وشقائها وجهدها وأنفتها وكبريائها. هذا وقد جرت اليوم مراسم إعادة دفن رفات الشيخ أحداد صانع المقاومة الشعبية لعام 71,800 رفقة ولده الشيخ العزيز، اللذين كانا مدفونين بقسنطينة بمسقط رأسهما بصدوق أفلا عقب حفل ديني وتكريم جد مؤثر. وجرت مراسم الدفن بحضور آلاف الأشخاص إلى جانب ممثل رئيس الجمهورية، الأمين العام لرئاسة الجمهورية حب العقبي، والأمين العام للمنظمة الوطنية للمجاهدين، ورئيس المجلس الإسلامي الأعلى، ورئيس الجمعية الوطنية للزوايا.